أخيرا خرجنا منها تونس. باش نروح ولا نمشي للمستوصف؟ استني. نحب نرجع لتونس خاطر الغربة لهنا ياسر خايب. عايش ولدي الباهي، بربي لو كنت تحب ترجع البطالة والغلا المعيشة اللي ماكلة تونس. عايش وليدي، ارجع لمخك، غيرك يتمنى عيشتك يا بابا. باهي باهي، تو خليكم، تو غدوة نكلمكم. بلادي تونس يمكن فيها العيوب، لكن في الغربة تعلمت انها نعمة تعوضيش حتى بلاد. توا لازمني كان نزيد نتأقلم هنا مع الوقت، باش يجي نهار كان باش نرجعوا لها.